الله معكم أحبائي، إن شاء الله تكونوا بخير. وصفتنا اليوم هي وصفة محشي السلق. وصفة مميزة وكتير طيبة، وأنا متأكد إنكم رح تحبوها. تابعونا لتفاصيل هالوصفة الشهية. بداية إخوتي بدنا نحتاج ضلوع السلق. أنا ما شاء الله مثل ما شايفين جايب ضلوع السلق الحبات الكبيرة. ضلوع السلق بيجي أنواع، في منه الحبات الكبيرة، في منه الحبات الصغيرة، الورق صغير. أكيد بيكونوا مغسلين. وببتدي بتنقية الضلوع. قد ما فيني شيل من الضلع التخين بيكون أحسن، لأنه أنا بدي أحتاج للوراق. الضلوع أكيد ما بكبون، أكيد بخليهم لوصفة تانية قريبا رح نزلها كمان، هي وصفة ضلوع السلق. ننتقل للحشوة. بدنا نحتاج لكوب من الرز، بقدونس 60 جرام، أو إذا بدكم أو 3/4 ضمة بقدونس، باقة بقدونس. نفرمها جيدا، مش ضروري كتير نفرمها ناعم، ما بأثر، لأنه بالنهاية على النار كله رح يرجع يدبل. بدنا نعوز بصلة كبيرة. البصلة ضروري إنه نفرمها حبات صغار، بتيديه مثل ما بيقولوا، فرم كتير صغير، لأنه بالنهاية رح نحشيهم تما يكون عنا شقف كبار. ومزجت مع البصل أنا رجعت نصف ملعقة من السبع بهارات، ربع ملعقة من البهار الحلو، وربع ملعقة من القرفة. إذا مش متوفر السبع بهارات فينا ساعتها نضيف بدال نص ملعقة سبع بهارات، بنضيف ساعتها ربع ملعقة جوز الطيب وربع ملعقة من البهار الأسود. انتقلت لمرحلة البندورة. أنا عندي 3 رؤوس بندورة حجم كبار، فرمتهم منيح. أكيد لازم يكون فرم صغير كمان لأنه بدهم ينحشوا. ضفتهم مع المزيج، ضفت معهم مقدار 4 ل 5 ملاعق من زيت الزيتون، وضفت لهم حامضة كبيرة، واللي مش حابب يضيف الحامض بيقدر يستبدله بالسماق. ننتقل لمرحلة تقطيع وراء السلق. تقطيع وراء السلق في شغلتين مهمين بدنا نحكي فيهم. أول شغلة هي بالنسبة بس بدنا نقصها بالعرض المناسب، لأنه هون صارت شغلة اختيارية، لأنه كل ما كانت أعرض كل ما كانت أسهلكم باللف. أوكي، أنا عاملهم شوي رفيع عندي. شغلة الثانية يلي هي بالنسبة لنوعية الورقة تبع ورقة السلق، في منه وراء بيكونوا قاسيين، فيفضل دائما انه تنحط ينغلى مي وتتسقط فيها. بعد ما نكون قطعناهم بنسقط فيها وراء السلق، وبنرجع بنشيلهم بنقلبهم على وجدان على السريع، يعني فترة ما بتتخطى ال10 ثواني تقريبا. بنقلبهم على الوجدان وبنشيلهم دغري وبنحطهم نصفيهم تيبردوا تنقدر نشتغل فيهم. بيطروا معنا وبصير اسهل بكتير الشغل فيهم، وهيك ما بينسلقوا. ما تتركوهم فترة طويلة والا بينسلقوا بيصيروا يتخزقوا معكم الوراق. والزيادات اللي طلعوا معنا رح ننزلهم بوصفة جديدة قريبا ان شاء الله. ننتقل لمرحلة اللف. انا مثل ما شايفين الحبات صحيح كانوا صغار ورفاع وما سكرت لهم طرافهم. في ناس بيحبوا يعملوها اعرض كرمال يسكروا لها طرافها مثل المحشي ورق عريش، كرمال ما تظهر الحشوة لبرا وتنكب. بس مثل ما رح تلاحظوا هلا باخر الفيديو انه ما رح اخسر كتير من الحشو، شيء كتير بسيط رح يطلع، واصلا ما رح يأثر على المنظر ولا اي شيء تاني. ببتدي انه اوضع وراء السلق بالطنجرة، ستفهم جنب بعض قد ما فيي، برصهم على بعض، بخليهم قراب على بعض كرمال ما يفتحوا وكرمال ما تنكب الحشوة لبرا. هلا في شغلة، انا متأكد من النتيجة النهائية اللي رح تطلع معي، متأكد من طنجرتي، متأكد من غازي. بس في حال انتم مشككين ولو 1%، يفضل انه توضعوا بكعب الطنجرة، بتحطوا شرايح من البطاطا او شرايح من الجزر، ومن بعدها بتبلشوا تستفوا فوقهم الوراق. ليش؟ كرمال ما تقوم تلدع معكم بالغلط الطنجرة، بيحترق كل الصف اللي بالكعب، يقوم يلدع معكم او يحترق. هيدي الشغلة بس بليز انتبهوا لها، اعملوا معروف. من بعد ما انتهيت من تستيفهم، وضعت معهم انا الزوم تبع الحشوة اللي باقي عندي، وضعت كمان حامضة، مقدار حامضة صغيرة، ومقدار نص ملعقة من الملح، وضفت لهم زيت الزيتون كمان فوقها، ومقدار 3 أكواب من المي، يعني تيصير أكتر من غمرهم تقريبا بشوي. ووضعت فوقهم صحن أو أي شيء، يعني يفضل دائما تحطوا صحن وتكبسوه كرمال ما بس يغلوا ينحط على النار ويغلوا، كرمال ما يصيروا يقلبوا مع المي ويفتحوا عن بعضهم. فمشان هيك دائما يفضل انه يحط لهم تقل. انا الغطا تبع الطنجرة
اعلى من المسافة المطلوبة، فاضطريت انه كمان اتحايل عليها وزد لبعد فنجان فوقها كرمال اكبسه يضله كابس الصحن من زور. بحطهم على النار وبتركهم يغلوا. بعد ما يغلوا بخفف النار على نار ناسي، بتركهم عم بيغلوا لمدة حوالي نص ساعة على النار. بتفرقوا معكم حسب نوعية الرز اللي عم تستعملوه. انتوا على كل الحالات دوقوا الحبة بعد حوالي نص ساعة، بتبين معكم او افحصوها بتبين معكم حبة الرز اذا استويت او لا. لحقت استويت يعني خلص صارت جاهزة. اذا في حال بعد في مي بالطنجرة، نصيحة صغيرة، تركوها موجودة، تركوه مثل ما هن بالطنجرة لمدة ساعتين أو 3 أو 4، أو إذا بتحبوا تتركوها لتاني نهار كمان. صدقوني أطيب وأطيب لتاني نهار إذا بتاكلوها، ولا أروع من هيك أكلة. صدقوني بتلاقوا المي اختفت وتشربت الميات كلهم سوا، والنتيجة النهائية مثل ما شايفين. ليكم ما أحلاها، ليكم ما أروعها. هليون طالعة، ما فرطت معي، ما كبت شي برا، مثل ما شايفين. وطعمة ولا أروع، ما رح تندموا إذا بتجربوها. يعني قلت لكم إياها كذا مرة وضلني أقول لكم إياها. قد ما أحكي الحكي مش مثل الطعمة. ولا مرة غشيتكم وعطيتكم أنا شي مش طيب. فيا ريت تجربوها، وإذا حبيتوها أحبائي تعطوني آرائكم بالتعليقات تحت. وما تنسوا أكيد اشتراك بالقناة إذا جداد على قناتنا، وتشاركوها أكيد مع أحبائكم للوصفة. وألف صحة وهنا. سلام.